السلام عليكم خوتي، صلوا على النبي. Bon، راهي صاريه دروكا في الامريكان، كان واحد ال combat راح يصرى بين واحد اليوتيوبر وواحد الملاكم ولا يعني مقاتل تاع ال MMA، هو ايضا امريكي، دانيس هذا، دانيس دي ليون دانيس، contre اليوتيوبر هذاك الامريكي المعروف اللي اسمه لوغان بول. اعزائي المشاهدين، لوغان بول ما عندهاش بزاف، ندخلوا la chaîne يوتيوب تاعو، عندهاش بزاف لوغان بول يعني خطب امراة، وكيما نقولوا لوغان بول خطب امرأة هنايا، يعني خطبها بطبيعة الحال وراهم اليوم مخطوبين. لوغان بول خطب هذيك المرأة. ديلين دانيس واش دار؟ راح جبد les photos تاع هذيك المرأة هذيك مع 75 راجل، يعني ملي كانت تعرفهم هذيك المراة، يعني super model، يعني على حسب واش قالوا شغل عارضه ازياء معروفة في الامريكان الى اخره، وعندها علاقات حتى مع براد بيت، يعني كي نقول علاقات يعني معارف، بالك صداقه، بالك امور اخرى. المهم هذا ديلين دانيس ولا يجبد له في les vidéos تاعو كاع les photos تاعها وكامل مع هذوك الناس كاع، اكثر من 75 واحد. Donc الناس داروا على ديلين دانيس ولا يقولوا له علاش راك تجبد وعلاش راك تهضر وعلاش راك دير الى اخره. ديلين دانيس انا واش نقول لك، ما عندي حتى حاجة contre، ما عندي حتى حاجة معاه. لوغان بول ما عندي حتى حاجة contre، ما عندي حتى حاجة معاه. Mais كاينه حاجة خاوتي خواتاتي، الناس يسيبورتيو في لوغان بول في الوقت انا اللي كنت fan تاعو من قبل، ما نكذبش عليكم. علاش يسيبورتيو في لوغان بول؟ Parce que باغيينك تولي كيما لوغان بول في الوقت اللي رانا عايشين فيه دروكا. ديلين دانيس كيقول باللي المراة هذه تاع لوغان بول راني نحاول نساعدو نهربوا عليها. Bon، تقولوا لي قادر انت يا الماتش تاع boxe ما عنده حتى علاقة مع، non، شغل هذا كيما نقولوا له الكلاشات تاع قبل الماتش، شغل يعاونوا البرومو تاع الماتش تاع boxe. Donc انا نقول لكم باللي باغيينك تولي كيما لوغان بول في الوقت الحالي بكل الطرق، الا ماشي انت ابنائك، ولا ماشي ابنائك ابناء ابنائك رايحين يحاولوا يرجعوا كيما لوغان بول، وتقبل وترضى بامور اللي ما يتصورهاش العقل تاع الانسان. لوغان بول تكلمت عليه هذه الامراة اللي انا صراحة برغم انها يعني ليست مسلمة الا اني اكن لها كل الاحترام، لانها امراة مضادة لهذوك ال féministes والفكر يعني النسوي هذاك الخبيث. ماناش نقولوا ضد النساء وانما ضد الفكر النسوي الخبيث، وقالت بام فمها، قالت بفمها اعزائي المشاهدين، وين تكلمت بطبيعة الحال على خطيبه لوغان بول وقالت عليها بانه يعني 75 شخص رجل يعني خرج مع امرأة ومصورة معهم علنا، وبطبيعة الحال فيديوهات غير محتشمة وغير محترمة. يعني هو أمر غير عادي أن الراجل يقبل بكل هذه الأمور ويتزوج بتلك الامرأة. يعني رجعت العقلية تاع، خلينا نقول العقلية التقليدية تاع الإنسان اللي من بلادنا احنا، نقدروا نتكلموا على الجزائر ولا المغرب ولا تونس ولا المسلمين يعني بصفة عامة، بدون الدخول في les détails، parce que على بالي بلي انتم تموتوا على les détails. Donc واش نقدر نقول لكم خاوتي خواتاتي، هنايا تهموا بالليك ديلين دانيس il est misogyne. Donc la misogynie واش هي؟ كراهية النساء. ولكن لوغان بول يعني ما تهموهش بالدياثه، يعني هذه هي النقطة اللي بغيت نوصل لكم. Donc خاوتي اليوم بغاوك تكون دايوث، هذه هي les réseaux sociaux والمؤثرين و les médias الى اخره، يسعون انك يعني يحببوا لك شخصية وبعدين يرجعوا لك. انا شخصيا يعني مزيان اللي جيت كبير، لو كان جيت صغير لو كان بالك تولي لي تبان لي normal. Mais لوغان بول كنت نتبعه، تبعته كي كان يدير les vlogs الى اخره، كنت نشوف متاثر بالقصة تاعو، بدا من ال zéro هو وخوه، ومن بعد وصلوا الملايين ولاو des billionnaires يتهلاو في والديهم الى اخره، يعني اثروا فيا. ومن بعد تيك يجيبوه يوري لك بلي علاقته مع خوه مكسره، وفوق هذا دايوث، يعني تولي تبان لك normal انت، surtout الا كنت صغير. Mais كيما نقولوا كاين ما يكفي من les ressources اليوم باش تفطن وتفيق روحك وتفيق عقلك. Donc انا خاوتي واش نقول لكم، Faites attention، احترسوا واحذروا. على بالي بلي نتوما كاع ناس واعيين وناس كبار، يعني راكم تشوفوا فيا، ولكن كاين صغار اللي بالك يشوفوا la vidéo تاعي يزيدوا يفتحوا عينيهم. يعني ماشي واش تشوفوا في الانترنت تتبعوه، وماشي واش يدير واحد من الاشخاص اللي تتبعهم، خاصة اذا ما كانش مسلم، صافي هذيك حاجة مليحة وتاثر به. تكونوش متاثرين، كونوا مؤثرين، كونوا مؤثرين، انتم اللي تاثروا ماشي تتاثروا. هذه، صلوا على النبي خوتي، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.